اليوم لقانا ويا ناس عراقيين وعراقيين الاصل، مرحبا بكم. طبعا واحنا كلش نرحب بكم، نروح نشوف الناس ونرحب بهم. اعزائي المشاهدين، راح نرحب بالناس وراح نروح نشوفهم ونرحب بهم يا ناس، ان شاء الله خير. انت شو مخلص؟ اعلام. ابتدائيه. علوم. تكنولوجيا معلومات. لغات. طالب. لا مو دراسه، حاب جقاير شيء. من هو ابو الاسود الدولي؟ معلوماتكم ضعيفه بالعربي؟ فرنسي قوي حيل. ابو الاسود الدولي شاعر. برافو عليك. عوف التليفون يا اخي، عوف التليفون، شنو معاناتك؟ ليش يخلطون الكشمش ويا التمر؟ تحب برقة الشجر؟ لا ما احب. زاحف قبل؟ خير من الله. لا ما زاحف. جربت بس ما رحت. ابد. بالطوبه شلونكم بالرياضه؟ متى تم انشاء جسر محمد القاصر؟ 1980. 1932. لا شويه اصعد. يعني انزل او اصعد؟ انت يا مواليد. اصعد لي فوق. اصعد شويه. 48. محمد القاصر ما عندنا هيك. 55. لا نزلي بعد. 70. اذا عندك امتحان وظليت اسبوع كامل تقرا بالبيت، تعتمد على البراشيم لو على القاعد اللي بصفك؟ والله صراحه على البراشيم. لا على الغش. عند البراشيم، على البراشيم. لا الورايا. على الغش عندي. ما هي دورة حياة الزاحف؟ شنو الفرق بين الزاحف والراكب؟ من تسمع تحشيشة سخيفة من صاحبك، شنو نوع النفاضة اللي تهفه بيها؟ أصدقائك قافزين على صاحبتك قبل؟ أنت قافز على حاتات أصدقائك؟ تعريس؟ قاعد وخرت. شنو تناشد؟ ما حافظ النشيد. اموت على الشجري. يا اخي انت شنو مو عراقي؟ يا اخي لا تلبس ملابس اخوك. تشرب شاي من الاشاره؟ تشتري كلينس من الاشاره؟ زين تصعد بالكيت تنام، تسمع اغاني خضر، كم اشعار يجيك بالفيسبوك مال العاب؟ وايد. يعني انت اللي تدز طلبات، لقفناه اخيرا اللي يدز طلبات مال العاب، هذا اللي يدز طلبات مال العاب. من هو قائل هذا البيت؟ عيون امها بين الرصافه وجسر الصرافيه. الرصافي؟ ما اعرف، اول مره اسمع. فرزدق؟ رصافي. الرصافي صح. رصافي. الرصافي صح. اصعب درس عندك؟ رياضه. الدراسه اصعب درس عندك. تاريخ. بالعربي. زين. غير كذاب. غير كذاب. طبعا انت كذاب. كذاب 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 كذاب. طبعا انت راح تطلع فد واحد شاطر واكبر كذاب. اكثر tag يزعجك. tag مال عندك B2B بالمول، هو باب الشرجي يعطي tag بال B2B. تتمنى ب 2016؟ اتمنى كل الخير يا ربي والسعاده على العراق كله. يا اخي شكلك مال مطرب مو مال لقاءات، روح. تعرف اقدم زاحف بالتاريخ؟ هو نبوخذ نصر، بس ليش؟ بين الجنائن المعلقه على موت حاتم. يوسف سيف فقر على ريال مدريد لو على برشلونه لو على اثنيناتهم؟ على اثنيناتهم. برافو عليك. من هو ملحن اغنيه فربيه ما يدري بعلتي ويقول تهون؟ فربيه ما يدري بعلتي ويقول تهون. فسر المثل التالي: لولا الاشواق لبارت السلع. يعني لولا الاشواق، مو الاشواق؟ ماكو شيء، لولا الاذواق لبارت السلع. هم فد يوم قايل بالامتحان استاذ هذا بو علي؟ نعم. شو استفاديت؟ ما اسوي. شو استفاد هذا اللي يسويه؟ لوقي. هل تعتبر السفره المدرسيه هي فرصه للترفيه ولا للتنسيق؟ من تمتحن وترسم، هم تروح تقول لاهلك اشطر واحد ماخذ 50، شنو شعورك اتجاهك من المعلم؟ عاقد عليه. من كنت طالب بالمدرسه، كان يعجبك تصير اشطر واحد بالصف لو يعجبك تكتله؟ اكمل الفراغات التاليه: قديمه مال، هاون، سخيفه مال، باب، اناني مال، غاز. الكل يعرف ملحم بركات لان ديانه حداد. السؤال هو رضا ليش خياط؟ لان ماجد مهندس. بيك عندك حساب وهمي؟ اي نعم. باسم ولد باسم بنيه؟ باسم بنيه. مشتغل دماتي شهرين. والله وصلت لحد اخر شيء اللقاء. واحد باسم ولد واثنين باسم بنيه. مركب اصدقائك؟ خير من الله. اكو بنات يزحفن؟ اي. محاكي بنيه على الخاص بدون ما تشوف صورتها؟ مرتين. ممثله ومغنية عربية حصلت على الكثير من الاشتهار في الأفلام العربية، هل هي شادية أم فاتن حمادة؟ لا شادية. فاتن حمادة. اثنيناتهم. اوقات الهروب والرسميه عندك بالدوام، قبل الدوام، بعد الاصطفاف، بالدرس الثالث، الطريقه الصحيحه، الحل الصح وغلط، على باله لو حتنجلي. حجنجلي. حجنجلي. خلينا نكون صح. هاي والله ما فكرت بيها. لا والله اشارات هيك بالقلم، هيك صح هيك غلط. ممكن نسد الموضوع؟ شنو صح هسه واحد؟ حتى لا تنصح منا الباكر ياخذ. يعني ما تفيد بينا. ما تفيد بينا. يابا بطلوا تعبتونا. اذا بنيه نطتك like تدخلها على الخاص؟ ليش؟ شطتني بوسه. أين تقضين مواقع فراغك؟ هل تفضل وجود المطسات في الشارع العراقي؟ اكو شوارع لازم ما يصير بيها مطسات، اكو شوارع يصير بيها مطسات. عباس عبد فرناس أم جابر الحياني؟ عباس عبد فرناس.